السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. يعتبر خندق ماريانا أعمق خندق معروف على وجه الأرض، والذي يبلغ عمقه حوالي 11 كيلومترا، حيث يمكن أن تضع في هذا العمق جبل إيفرست أعلى مكان في العالم. وماريانا هو تجويف عميق، وأعمق نقطة فيه هي تشالنجر ديب، ولقد وصلت أول سفينة إلى قاع تشالنجر ديب في عام 1960 بقيادة البحرية الأمريكية ودون والش والعالم السويسري جاك بيكارد، وكذلك الغواصة اليابانية كايكو في عام 1995. وكذلك تم إرسال مركبة من قبل الولايات المتحدة في عام 2009 إلى أرضية تشالنجر ديب، واكتشفت الحملات الحديثة وجود تنوع حياتي في هذه المنطقة على الرغم من الظروف القاسية، حيث تعيش بعض الكائنات المائية في أعمق أجزاء الخندق في الظلام الدامس والضغط العالي. ومعنا اليوم 15 من أغرب الأشياء التي وجدت في خليج ماريانا. ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 15. الماء الساخن. بالانتقال إلى هذا العمق نتوقع أن يكون الجو باردا جدا هناك، فتصل درجة الحرارة هنا فوق الصفر بقليل، بين 1 إلى 4 درجات مئوية. ومع ذلك فعلى عمق حوالي 2 كيلومترا من سطح المحيط الهادئ توجد ينابيع مائية حرارية تسمى المدخنون السود، يطلقون ألسنة من الماء الناري الذي يتم تسخينه إلى 450 درجة مئوية. وهذه المياه غنية بالمعادن التي تساعد في الحفاظ على الحياة في هذه المنطقة. وعلى الرغم من درجة حرارة الماء التي تكون فوق درجات الغليان بمئات الدرجات، فلا تغلي هنا بسبب الضغط المذهل الذي يقدر بأضعاف الضغط العادي على سطح البحر. رقم 14. الأميبا العملاقة. تم رؤية الأميبا العملاقة في الجزء السفلي من خندق ماريانا، وكان طولها 10 سنتيمترات، والأميبا أحادية الخلية، وربما أصبحت هذه الكائنات كبيرة جدا بسبب البيئة التي تعيش فيها على عمق 10 كيلومترات. ومن المرجح أن درجات الحرارة الباردة والضغوط المرتفعة ونقص ضوء الشمس ساهمت على الأرجح في حقيقة أن هذه الأميبا اكتسبت أحجاما وأطوالا كبيرة. بالإضافة إلى ذلك فهي بقدرات لا تصدق، فهي مقاومة للعديد من العناصر والمواد الكيميائية، بما في ذلك اليورانيوم والزئبق والرصاص، كما أنها تتكيف مع العيش في الظلام ودرجات الحرارة المنخفضة والضغط العالي بالمحيطات، والذي من شأنه أن يقتل أغلب الحيوانات الأخرى. رقم 13. المحار. تم العثور على المحار أيضا في خندق ماريانا. ليس من الواضح كيف تتصدى أصدافها لضغط الماء الهائل، لكنها تشعر بالراحة الشديدة على هذا العمق، وتقع بجوار الينابيع الحرارية المائية التي تطلق كبريتيد الهيدروجين، الذي يعد مميتا للرخويات العادية. ومع ذلك فإن هذه الكائنات أظهرت قدرات كيميائية لا تصدق، فقد تعلموا ربط مركب الكبريت ببروتين آمن، مما سمح لهذه الكائنات بالتعايش، حيث كان من المستحيل للوهلة الأولى أن يعيشوا في ظل هذه الظروف. رقم 12. ثاني أكسيد الكربون السائل. فعند الأفواه الحرارية داخل الأعماق في جانب أوكيناوا، حيث يمكن الكشف عن ثاني أكسيد الكربون السائل، والذي يسميه المكتشفون الشمبانيا، تشابها للمشروبات الكحولية الفرنسية الشهيرة، حيث تلاحظ كثرة الفقاعات الشديدة، وكان الظن أنها مياه منطلقة من جوف الأرض، لكن اتضح أنها ثاني أكسيد الكربون الذي ترسب في القاع في هذا الجزء من الخندق، والذي تم اكتشافه في عام 2005. ويعتقد الكثيرون أن هذه المصادر التي أطلقوا عليها المدخنين البيض، والتي تطلق الغازات والمعادن بسبب انخفاض درجات الحرارة، يمكن أن تكون هي المصدر الأساسي للحياة داخل الخندق، بسبب وفرة الطاقة وبعض المواد الكيميائية التي تساعد القليل من الكائنات البدائية على الحياة. رقم 11. الوحل السميك. إذا أتيحت لنا الفرصة للسباحة حتى أعماق خندق ماريانا، لشعرنا بأن القيعان مغطاة بطبقة من المخاط اللزج، فلا يوجد هناك رمال، فيتكون قاع الخندق بشكل رئيسي من قذائف محطمة ومخلفات العوالق التي تراكمت في القاع لسنوات عديدة. ونظرا للضغط المذهل للماء، يتحول كل شيء تقريبا إلى طين سميك يستقر في القاع من القذائف المسحوقة والساقطة،
من الحمم الصفراء الرمادية التي تصبح بسبب الضغط ناعمة وحريرية الملمس. رقم 10. الكبريت السائل. في التجويف العميق عند بركان دايكو والقاذفات النارية التي تقع على عمق حوالي 414 مترا، يمتلئ هذا التجويف بالكبريت المنصهر النقي، والمكون من المستحلب الأسود الغليظ الذي يغلي عند 187 درجة مئوية، والآتي من القمم الحرارية التي تسبب في تكوين كميات هائلة من الكبريت السائل الذي يصل ربما لأعماق بعيدة. وقد تشكك بعض العلماء أن كل هذه الكميات ربما لم تأتي كلها بسبب البراكين، ولكن قد يكون من الكائنات الحية السابقة، والتي لم تسمح الظروف المائية داخل الخندق بتسرب الكبريت للهواء، فتم ترسيبه داخل القيعان. رقم 9. الجسور. ففي نهاية عام 2011 اكتشف العلماء هياكل شاهقة وغامضة للغاية في خندق ماريانا، وهي 4 جسور حجرية تمتد من واحد إلى آخر داخل الخندق لمسافة 69 كيلومترا. ولا يزال العلماء يجدون صعوبة في شرح كيف نشأت هذه الجسور، ويعتقدون أنها تشكلت عند تقاطع الصفائح التكتونية في المحيط الهادئ والفلبين. أحد الجسور ريدج دوتون الذي تبين أنه مرتفع بشكل لا يصدق، مثل جبل صغير في أعلى نقطة، فيصل إلى 2.5 كيلومترا فوق أعمق نقطة من تشالنجر ديب. رقم 8. الظلام الأبدي والضغط الشديد. الجزء السفلي من خندق ماريانا مخفي في الظلام الأبدي، فلا تخترق أشعة الشمس إلى هذا العمق، وتكون درجة الحرارة بضع درجات فقط، وهي قريبة من نقطة التجمد. والضغط في تشالنجر ديب أعمق مكان في الخندق عالي جدا، فيولد عمود الماء فوقه ضغطا يبلغ 108 ميجا باسكال، وهذا يعادل أكثر من 1000 ضعف الضغط الجوي القياسي عند مستوى البحر. رقم 7. البراكين. وهي براكين متنوعة في قاع خندق ماريانا وما يسمى بالمدخنين السود، وهم ينابيع حرارية مائية تعمل على عمق حوالي كيلومترين، وتطلق قاذفات حرارية، والتي بفضلها يتم الحفاظ على درجة حرارة الماء في حدود مواتية إلى حد ما من 1 إلى 4 درجات مئوية. وفي التجويف على عمق 414 مترا تم اكتشاف بركان دايكو في الحفرة التي توجد فيها بحيرة من الكبريت المنصهر المغلي مباشرة تحت الماء. ووفقا للعلماء فإن التماثل الوحيد لهذه البحيرة الذي يعرفونه هو فقط على كوكب المشتري. رقم 6. النصب التذكاري. وليس نصبا تذكاريا بالمعنى الحقيقي، ولكن في عام 2009 وقع الرئيس جورج دبليو بوش على قانون تسمية الخندق كأثر تذكاري وطني، وتم تضمين خندق ماريانا بالكامل تقريبا، ولا تشمل الجزر نفسها، ولكنها تغطي فقط أراضيها البحرية بمساحة تزيد عن 245 ألف كيلومترا مربعا. وعلى الرغم من ذلك لم يشمل أعمق نقطة في الخندق وهي تشالنجر ديب. رقم 5. الأسماك البدائية. على الرغم من نقص الضوء والظروف الحمضية الغير مواتية للحياة في الخندق، فيعيش هناك عدد مدهش من الكائنات الحية. فهناك أكثر من 200 من الكائنات الحية الدقيقة والمخلوقات الصغيرة. فلقد عثروا على سمكة ماريانا الحلزونية الشكل، وأسماك الجرذ، وهي واحدة من أقدم عائلات الأسماك في المحيط، وترتبط ارتباطا وثيقا بالأسماك القدمية. وكذلك توجد أسماك الأحقاد، وهي سمكة بحرية صغيرة لها فما كبيرا مفتوحا وزعانف مدمجة، وتتغذى الأسماك على العوالق والقشريات الصغيرة. رقم 4. قناديل البحر الحمراء الغامقة أو البنثوكودون. يعتبر البنثوكودون الصغير نوعا فريدا بين قناديل البحر في لونه الأحمر الغامق. على الرغم من أن العديد من أنواع قناديل البحر شفافة، فإن البنثوكودون الذي وجد في خليج ماريانا له لون أحمر غامق غير شفاف. ويعتقد العلماء أن هذا اللون قد يساعد في إخفاء توهجه عن الكائنات الدقيقة الصغيرة التي يأكلها قنديل البحر. رقم 3. اكتشاف بكتيريا غير عادية. فاكتشف باحثون من اليابان أن بكتيريا مجهرية تتواجد بكثرة في الوادي العميق تشالنجر ديب، وهي بكتيريا غير ذاتية التغذية، حيث أن البكتيريا ذاتية التغذية هي التي تستطيع القيام بتصنيع غذائها بذاتها من مواد بسيطة مثل ثاني أكسيد الكربون بواسطة عملية التمثيل الضوئي. فهي مثل النباتات تحتاج إلى الضوء، أما تلك التي تعيش في الظلام فتحتاج نوعا آخر من الغازات.
مثل كبريتيد الهيدروجين وبعض الطرق المعيشية البدائية. رقم 2. الديدان العملاقة. وجد الباحثون في خندق ماريانا أنواعا من الكائنات الحية لم يروها في أي مكان آخر من قبل، مثل هذه الدودة الزرقاء القزحية اللون، تملك على ظهورها أقراصا سميكة تشبه إلى حد كبير أجنحة الفراشة، وأطلق العلماء على هذا المخلوق الغريب اسم الدودة الجربية، فهي عبارة عن كيس بأسفله فم، ولقد رأى العلماء هذه الكائنات الغريبة تتحرك ببطء في قاع ماريانا. رقم 1. الميغالودون والوحوش. حكايات شعبية كثيرة تشير إلى أن تشالنجر ديب يسكنها الميغالودون والليبرودون والحيوانات الضخمة الأخرى، لكنها كلها ليست أكثر من خرافات، فخندق ماريانا محفوف بالعديد من الأسرار والألغاز، وجميع الكائنات في أعماق البحر في خندق ماريانا هم حيوانات بدائية بطيئة وبسيطة يمكن أن تعيش في الظروف القاسية، ويعتقد العلماء أنه في العمق هناك العديد من الأنواع التي تنتظر الاكتشاف، ولا يزال من غير الواضح كيف يمكن لهذه الكائنات الدقيقة أن تعيش في مثل هذه الظروف القاسية. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.